ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني متتبعي قناة مطبخ فاطمة، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. إذا اليوم إن شاء الله دائما في إطار وصفات رمضان غادي نوجدوا حلوة معسلة كتجي على شكل وريضة، المذاق ديالها كيجي رائع والشكل أيضا، وكذلك المكونات يعني ماشي مكونات اللي باهظة، مكونات عادية ومتواجدة في جميع البيوت. غادي ندوزو جميع وغادي نشوفوا المكونات والطريقة ديال التحضير. اذا بالنسبه للمكونات المضبوطه كالعاده غادي نخليها لكم اسفل وصف الفيديو بالغرام والكوب وكذلك بكاس العنبه. غادي نحتاجو ان شاء الله بالنسبه للعجين الى ما يلي: الدقيق الابيض، الماء اللي يكون دافي، غادي نحتاجو هنايا الزبده لينه اللي تكون عندنا بحراره المطبخ، الخميره الفوريه او الخميره ديال العجينه، الا ما كانتش عندكم هذه على شكل حبيبات يمكن لكم تستخدموا الخميره العاديه، السكر الخشن، البيكنج باودر او الخميره الكيميائيه. غادي نحتاجو هنايا فقط الملعقه صغيره ديال الخل. غادي نحتاجو البيضه. بالنسبه هنايا البيضه ما غنستخدموهاش كامله في العجين، غادي نستخدموا فقط الاصفر في العجين، وبالنسبه للابيض فاحنا غادي نخليوه باش نستعملوه للتزيين وليصقوا الوريضات ديالنا. وبالنسبه للتوراق فاحنا غادي نحتاجو هنايا للنشا، وبالنسبه للتزيين فغادي نحتاجو اللوز اللي يمكن لكم تعوضوه كذلك بالفول السوداني يعني اللي كان متوفر عندكم. ندوزو نشوفوا الطريقه ديال التحضير. اذا على بركه الله بالنسبه للطريقه ديال التحضير كنوضعوا هنايا الدقيق اللي كيكون عندنا مغربل مسبقا، كنضيفوا عليه البيكنج باودر او الخميره الكيميائيه، غنزيدوا هنايا السكر الخشن اولا السكر سنيده، الخميره الفوريه يعني غنزيدوا جميع العناصر باستثناء الماء. غادي نزيدوا هنايا الزبده ديالنا، غناخذوا قبل ما نديروا البيض غنديروا واحد الملعقه صغيره ديال الخل. هنا حاولوا انكم ما تكتوش في الخل باش ما تفرس لكمش العجينه اثناء فاش تكون كطيب لنا يعني في الزيت ولا فاش تكونوا كنطفوها في العسل، يعني نديروا بالضبط ملعقه صغيره. فوالا هذا القياس هذا. وهنايا غادي ندوز وغادي نعزل الاصفر ديال البيضه على الابيض ديالها باش نضيفها للعجين. اذا هنايا غادي نرمل، غادي نخلي هذا الابيض بعدا جانبا، وغادي نخلط جميع هاد المكونات هذه حتى نحصلوا على عجين اللي يكون مرمل، يعني خص الزبده توصلنا لجميع الاجزاء ديال الدقيق اللي عندنا بهذه الطريقه هذه. اذا كي كتلاحظوا فهنايا من بعد ما حصلت على هذا الخليط هذا اللي كيطرمل ليا، ومن بعد ما كنكون يعني وصلت الزبده لجميع الاجزاء ديال الدقيق، غادي ندوزو الان وغادي نبداو في اضافه الماء. غادي نزيدوه شويه بشويه. هنا كيف سبق قلت لكم فاحنا غادي نستخدموا الماء دافي. هنا نفس الملاحظه كنقولها لكم دائما، يعني 200 ملل ماشي بالضروره انها تكون بالضبط 200 ملل، لانه كيبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق ديالنا وكذلك الحجم ديال البيضه، فهو كيتحكم لنا في المقياس ديال الماء اللي غادي نستخدموه. غادي نبدا نجمع بهذه الطريقه هذه ونزيد الماء حتى نحصل على عجين اللي يكون لين، وغادي نتلاقاو باش نشوفوا التتمه ديال التحضير ديال الحلوه ديالنا. الى هنا كي كتلاحظوا فمن بعد ما نجمع لي العجين ديالي انا خدا لي يعني بالضبط 200 ملل ديال الماء، وزدت عليها معلقه كبيره فقط. كي كتشوفوا فهو كيجي هشيش بحال هكذا. غادي نشكلو على شكل كريه وغادي ندوزو باش نشوفوا المرحله ديال الدلك ديال العجينه ديالنا. اذا كي قلت لكم هنا غادي ندوزو المرحله ديال الدلك ديال العجين ديالنا. كناخذوا النشا. بالنسبه للتوراق ضروري مباشره، يعني بلا ما كنخليو العجين انه يرتاح، كندوزو مباشره وكنشكلوا العجين ديالنا لانه كيكون رطب
حيت فيه ديجا الزبده والبيض، دونك ما غاديش يكلفنا في الدليك. اذا بالنسبه للطريقه فانا ديجا بديت كنخدم هنايا بعض الحبات. غادي نوريكم الطريقه. كناخذوا هاد الوريضات هادو اللي بهذا الشكل هذا، كناخذوا الكبيره كنقطعوا منها 3 ديال، يعني 3 كنقطعوا 3 ديال الوريضات بهذا الحجم هذا. الاولى، ثم الثانيه، ثم الثالثه. يعني هنا ماشي بالضروري يكون عندكم هاد الرشيمات اللي عندي في هاد القطعه هذه، يمكن لكم تستخدموا اي الشكل كان عندكم ديال الوريضات. كناخذوا هنا ثاني الجزء او الحجم المتوسط ديال الوريضه، كنقطع بها العجينه ديالي بهذا الشكل، ثم الجزء الاصغر وكنقطع حتى هو بهذا الشكل هذا. بحال هكا. بالنسبه للطريقه باش كنلصقوهم، فحنا كناخذوا هنايا الوريضات اللي من الحجم الكبير، كنديروا شويه ديال الابيض البيض من الوسط في الوسط ديالها. كنجيبوا الوريضه الثانيه كنديروها يعني بطريقه مخالفه، كنحاولوا ان هذا الريوسد هادي ديال الوريضه الثانيه يجيو في الخويه ديال الوريضه الاولى، وبنفس المبدا كنجيبوا الوريضه الثالثه اللي من نفس الحجم وكنجيبوا الخويات ديالها او الريوس ديالها في الخويات ديال الورده اللي من تحت منها. كنديروا اصفر عفوا ابيض البيض. كنديروا هنايا الورده اللي من حجم متوسط، ثم ابيض البيض، واخيرا الورده اللي بالحجم الصغير. دائما بنفس المبدا كنجيبوا يعني كنجيبوهم مسنطرين، وكذلك هاد الريوس ديال هاد الورده هذه كيجيو في الخويه ديال الورده اللي من تحت منها. كنجيبوا هنايا حبه ديال اللوز كندوزوها في ابيض البيض، وكنجيو وكنغطسوها بهذه الطريقه، يعني كنخشيوها بهذه الطريقه هذه في الورده، ونحاولوا توصل لنا يعني للاسفل. ها نتوما كي كتشوفوا الراس ديالها راه بدا كيبان بحال هكا. انا ديجا وجدت بعض الحبات كيجي الشكل ديالهم بحال هكذا كي كتشوفوا، الشكل ديالهم زوين. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل العجين ديالي، ودوك البقايا ديال العجين ثاني كنجمعهم ونكورهم ونقطعهم، يعني بنفس المبدا باش كنخدموا الصابلي حتى كنساليو العجينه كامله، وغادي ندوزو للمرحله ديال القلي. اذا هنايا من بعد ما شكلت العجين ديالي غادي ندوز الان وغادي نقليه شويه بشويه. انا راه بديت ديجا كنقلي بعض الحبات، فكنديروا الزيت او حمام زيت حتى كيسخن مزيان، ومن بعد كنقصوا ليه وكنبداو في قلي، يعني كنديروا النار معتدله وكنبداو نقليو فيه بهذه الطريقه هذه. كناخذوا الوريضه ديالنا كنديروهم في الزيت، هنايا فاش يطلعوا الحبات ديالنا يعني الزيت غنبداو ندلق عليهم الزيت على الوجه ديالهم بهذا الشكل هذا. كتشوفوا كيعطينا واحد الشكل رائع. وهنايا كيف ما قلت لكم قبيله ماشي بالضروره ان القطع ديالكم يكونوا فيهم دوك الرخامات، علاش؟ لانهم ما تيجيوش باينين من بعد ما كيطيبوا، يعني فكيبقى لنا غير داك الشكل حنا هو اللي محتاجين به.
ومن بعد ما كيولي اللون ديالهم بحال هكذا يعني ياخذوا هذا اللون هذا، فاحنا غادي نبداو نحيدو فيهم. وكنغطسوهم اولا كنطفيوهم في العسل ديالنا بهذا الشكل هذا. كنخليوهم هنا حتى يشربوا العسل مزيان باش ما كيجيوناش يعني من الداخل ناشفين، باش كيجيو مغسلين. كنقلبوهم على الوجه ديالهم بحال هكذا. صافي هنايا كنخليو البيضات ديالي تيشربوا العسل مزيان، وكنديرهم في شي صفايه باش يقطروا داك العسل اللي كيكون يعني اضافي. وكنستمر بنفس الطريقه، غادي ندوز وغادي نطيب يعني الحبات اللي متبقيه لي حتى نسالي يعني جميع الاجزاء او الحبات اللي عندي، وغنتلاقاو. اذا هنايا من بعد ما ساليت القندي ديال الوريدات ديالي، ومن بعد ما كنديرهم في عسل يعني حتى كيشربوا العسل مزيان وكنخليوهم يستقطروا، فكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالهم. يمكن لكم تحتفظوا بهم في اون بواط تكون يعني محكمه الاغلاق كالعاده، وتخليوهم في الثلاجه. هادشي الا كنتو يعني غتخليوهم تقريبا 15 يوم. الا كانت المده غتفوت 15 يوم او 20 يوم بحال هكاك، فحاولوا تحتفظوا بهم في المجمد باش يبقاو محافظين على القرمشه ديالهم وكذلك على المذاق ديالهم. اذا نتمنى انكم تجربوا الوصفه ديال اليوم وانها تنال اعجابكم. ما تنساوش كالعاده الى عجبتكم الوصفه انكم تخليوا لي واحد لايك، وانكم تخليوا لي التعليقات والاستفسارات ديالكم، انا غادي نجاوبكم عليها ان شاء الله. وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. واذا كانت هذه اول مره كتزوروا فيها القناه ديالي، ما تنساوش انكم تابوناو وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد. الى اللقاء في وصفه قادمه باذن الله. باي باي.